السلام عليكم اخواني واخواتي. انا اليوم دايرة لكم معكم بايلا. حنا دابا هذا العصر كيقول لها بايلا، حنا بكري كنا كنقول لها الرز بالسمك. المهم دايرة la sauce في الطنجره، la sauce ديال المطيشه ديال الطماطم ومطيشه الحك، وهذا قيمرون ها هو. شدو كنحيدوا ليه هذه بحال هكا، راكم عارفين كلشي بلا ما نكثروا. تحيدي ليه هذه بحال هكا وتحطيه بحال هكا هبره، هذا هو اللي كتخليه هو الاخير. المهم نديرو قزبر ومعدنوس وكرافس، كنديرو هذاك الكركم الصفر، كنديرو البزار معلقه صغيرة تاع البزار، كنديرو معلقه تاع الفلفله حمراء، ها معلقه تاع السكينجبير، شوية ديال القزبر، قزبر ديال الحبوب، شوية الاقامة ديال السمك. هادشي كلشي يدار في الطنجره هو الاول. ها هي هذيك الصغيرة، البصله الصغيرة مكوره، كتخليها مكوره هي والحامض. كنشدو الدريس تاع الثومه تحكو بحال هكا، كنشدو زيت العود، الزيت البلدية، والملحه على حسب جهدكم ديال الملح. قطعوا رقيق، هو اللي غادي تقلوا مع التوابل وتخلوه يطيب شوية حيت هو اللي كيرفض الطياب. هذا غترموا الروز وترموا الجبانه، كنشدو ديروا بحال هكا في الطنجره بحال هكا، مشينا بحال هكا كامل تتكملوا هذاك كله. تقسم هكا هادو على جوج بحال هكا باش يدخلوا الطياب. تفتحي تفتحي من الوسط. صافي دير هذا الرويس ديالو، واخا قاصح حتى هو ديالو كيطلق البنه. وغادي نديرو ان شاء الله الجبانه حتى هي، ها هي فين هي. هادشي كلشي كيتقلى دابا ويطيب واحد شوية. هذا كنرمو عليه الروز وكنرمو عليه قيمرون. قيمرون كيتنقى، انت شفتوه كيدير، ها هو فين زوينة. وانا معاكم. ها هي ملي تقلات مزيان شي كتقلي مزيان بحال هكا. علاش حنا هذا كنقلوه هو الاول كنطيبوه؟ حيت هو كيرفد شوية تاع الطياب. كديري غراف ديال الماء وتخليه يطيب، وكان من يطيب تقريبا الروز وداك الشيء. راه شاده دار لي نص سلقه ودار لي شوية تاع التوابل وخيمرون دغيا كيطيب. عاد ترمي حتى الاخر وتحطي عاد ترمي. دابا غادي نرميو الروز. صافي غنخليوه يطيب واحد ربع ساعة. ها هو طاب، شتي ها انتم. دابا انا اش غندير ليها الطريقة بحال هكا، نديرو فيها الطبسيل هذا كيدخل الفران دابا يسخن. بسم الله، واحد جوج، ها البايله تاعتنا شتيها. ديال بايلا، جربوها غتجيكم زوينة، الصحة والراحة. ايوا ديروا لي شي commentaire وديروا، عندما كندير لكم فيديوهات زوينين ولا نزل لكم طلعوا التفاهات.